Abdellatif, s'il vous plaît, si vous pouvez me rejoindre ici. Maître Djaber Reda. Monsieur Benouda Mohamed, juge d'instruction, au niveau du pôle judiciaire d'Oran. Maître Khadoud Jafar, s'il vous plaît. Et Monsieur Jaafri, président de la Chambre d'accusation. Le sujet d'aujourd'hui intéresse surtout l'ordonnance portant modification du Code de procédure pénale et complétant et modifiant le Code de procédure pénale de 1966. Je présente tout de suite les intervenants. Nous commençons par Maître Fasla Abdellatif, qui est enseignant à la fac de droit avec un rang de magistral de professeur et directeur en même temps du laboratoire de recherche droit, société et pouvoir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, salatu wassalam ala ashraf al-mursalin, Sayyid al-Naqib, زميلاتي زملائي أيها الحضور الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا بداية أتقدم بشكري الخالص إلى سيد نقيب المحامين على كل المجهودات المبذولة من طرفه ومن طرف أعضاء النقابة لضمان وتفعيل التعليم والتكوين المستمر لهيئة الدفاع من خلال السهر على تنظيم مجموعة من الأيام العلمية والملتقيات وحلقات التكوين. وهذا اليوم الدراسي حول قانون الإجراءات الجزائية دراسة مقارنة ما هو إلا تكريس لهذا الالتزام. وكذلك ثانيا نشكره كذلك على الثقة الموضوعة فينا من خلال تكليفنا بإلقاء هذه المداخلة حول محورين. المحور الأول المثول الفوري أمام المحكمة لا كومباريسيون إيميديات، والمحور الثاني حول الأمر الجزائي l'ordonnance de règlement، وهي من بين الأحكام المستحدثة بموجب الأمر 1502 المنشور في الجريدة الرسمية بتاريخ 23 جويي 2015 المتضمن تعديل وتتميم قانون الإجراءات الجزائية، والذي يفترض بداية العمل به أو يبدأ سريان أحكامه ابتداء من 24 جونفي 2016 طبقا للمادة 27 من الأمر الذي تنص على أنه يبدأ سريان العمل بهذا التعديل تاع قانون الإجراءات الجزائية 6 أشهر بعد تاريخ نشر هذا الأمر في جريدة رسمية، والذي كان فعليا بتاريخ 23 جويي 2015. ونظرا للوقت الضيق المخصص للمداخلة فتدخلنا سيكون أكثر منه من استقراء وعرض للأحكام الواردة في هذا التعديل، وسوف لا ينصب على تحليل أو دراسة نقدية لما كان عليه أن يكون. بالنسبة للمحور الأول المستحدث وهو المتعلق بالمثول الفوري أمام المحكمة، وهو منظم بموجب 8 مواد من المادة 339 مكرر إلى المادة 339 مكرر 7، فيمكن في حالة الجنح المتلبس بها فقط اتباع بشأنها إجراءات المثول الفوري، يعني أنه يبقى الأمر متروك دائما لسلطة وكيل الجمهورية للتحقق من مدى تحقق شرطي الإقصاء. يعني في حالات الجنح المتلبس بها يراقب وكيل الجمهورية نقطتين: ألا تكون القضية المعروضة على السيد وكيل الجمهورية أن تقتضي إجراء من إجراءات التحقيق، يعني بمفهوم المخالفة أن وكيل الجمهورية يستبعد من كل القضايا ولا يحيل القضايا للمثول الفوري أمام المحكمة إذا استدعى بشأنها القيام بأي إجراء من إجراءات التحقيق. هذا الاستثناء الأول الذي يتحقق منه وكيل الجمهورية طبقا للتعديل الأخير. والنقطة الثانية وهو لا تطبق أحكام المثول الفوري أمام المحكمة بشأن الجرائم التي تخضع المتابعة فيها لإجراءات تحقيق خاصة. ونعرف أنه بالإحالة للقانون 90/24
المعدل والمتمم للأحكام قانون الإجراءات الجزائية أن هنالك بعض الجنح والجرائم الذي مرتكبة من أعضاء الحكومة والقضاة والموظفين وضباط الشرطة القضائية والولاة، فالقانون الإجراءات الجزائية يشترط بشأنهما اتباع إجراءات خاصة وعليه فيتم إقصاؤها من إجراءات المثول الفوري أمام المحكمة. كذلك يستوجب ملاحظة هنا إلى الزملاء الكرام أن الأمر المعدل لقانون الإجراءات الجزائية قام بإلغاء المادة 59 والمادة 338 والمادة 939 واللي هي المواد اللي كنا سابقا تنظم كل جنح تاع الاجراءات تاع الجنح تاع التلبس، فهي ملغاة ابتداء من 24 جونفي 2016. يعني يقدم امام السيد وكيل الجمهوريه الشخص المقبوض عليه في جنحه متلبس بها والذي لا يقدم ضمانات كافيه للمثول امام القضاء، وهنا وكيل الجمهوريه اولا يتحقق من هويه الشخص المقدم امامه، يبلغه بالافعال المنسوبه اليه وبوصفها القانوني اجباريا، ويخبره انه سيمتثل فورا امام المحكمه، ويبلغ كذلك شفاهة الضحية والشهود بذلك. الشخص المشتبه فيه له الحق في الاستعانة بمحامي خلال إجراءات المثول أمام الوكيل الجمهورية، وفي حالة استجوابه وهنا في حالة الاستجواب يمكن له حضور أن يدافع عليه أن يحضر معه محامي وينوه عن ذلك في محضر الاستجواب، مع وجوب وضع نسخة من إجراءات تحت تصرف المحامي الذي يمكنه الاتصال بكل حرية بالمتهم، وعلى أن يكون ذلك في انفراد في مكان مهيأ لذلك، يعني أنه إجباريا ويتم الإعداد لذلك أن يتي على مستوى كل المحاكم أمكنة مهيئة خصيصا لغرض الانفراد المحامي بالمتهم المحال أمام إجراءات المثول الفوري أمام المحكمة، ويبقى المتهم بعد الاتصال بالمحامي تحت الحراسة الأمنية إلى غاية مثوله أمام المحكمة. الآن في جلسة المثول الفوري أمام المحكمة يقوم الرئيس بتنبيه المتهم أن له الحق في مهلة لتحضير دفاعه، وينوه على هذا التنبيه في محتوى والإجابة في محتوى الحكم، وإذا تمسك المتهم المحال فوريا أمام المحكمة بدفاعه فالقاضي عليه أن يؤجل القضية إلى أن لا يقل التأجيل على 3 أيام من تاريخ جلسة المثول لإعطاء الإمكانية للمتهم المحال بتحضير دفاعه، وإذا لم تكن الدعوة مهيئة لذلك للحكم أمرت المحكمة بتأجيلها لأقرب جلسة. يعني هنا طلب التأجيل إما قد يكون بناء على طرف الدفاع من طرف المتهم لتحضير دفاعه ويمنح له أجل لا يقل على 3 أيام. الحالة الثانية إذا رأت المحكمة أن الملف غير جاهز أو غير القضية ليست مهيئة للحكم، فمن تلقاء المحكمة يمكن أو بناء على طلب السيد وكيل الجمهورية المحترم أن يطلب تأجيل القضية لأقرب جلسة ممكنة. هنا في حال تأجيل القضية والشيء الجديد إذا قررت المحكمة تأجيل القضية يمكنها الاستماع إلى طلبات النيابة والمتهم ودفاعه، طلبات النيابة والمتهم ودفاعه، يعني طبقا للتعديل الأخير الملاحظة التي يستوجب إثارتها لا يوجد أي إشارة لوجوب سماع الضحية أو من يمثله قانون. وهنا يمكن القاضي عندما يوافق على التأجيل يمكن القاضي اتخاذ تدابير مؤقتة، الشيء اللي ما كانش معروف سابقا، ما كانش عندنا. وهنا عندنا 3 إجراءات يمكن القاضي تاع المثول الفوري اتخاذها، إما ترك المتهم محرا لغاية الجلسة الموالية جلسة التأجيل، أو وضع المتهم في الحبس المؤقت الاحتمال التالي، والقرار التالي أو الأمر الثالث الذي يمكن أن يأخذه القاضي وهو إخضاع المتهم لتدبير أو أكثر من تدابير الرقابة القضائية المنصوص عليها في المادة 125 مكرر من نفس هذا الأمر. إذن واش كي نرجعوا المادة 125 مكرر من نفس الأمر، يعني تعطي للمحكمة الماثل أمام الشخص في المثول الفوري أخذ مجموعة من التدابير، إما تلزم إما كعدم مغادرة الحدود الإقليمية، أو عدم الذهاب إلى بعض الأماكن محددة، أو المثول دوريا أمام مصالح والسلطات المعنية من طرف محددة من طرف القاضي الحكم، أو تسليم بعض الوثائق اللي تسمح له بمغادرة الإقليم الوطني، أو الخضوع لبعض إجراءات الفحص الطبي إذا كانت ضرورية، أو إيداع نماذج من الصكوك، أو عدم مغادرة مكان الإقامة إلا بشروط إلى غير ذلك. يوجد مجموعة 10 إجراءات
ملاحظات مختلفة يمكن أن يأخذها القضاء. وهنا يستوجب الوقوف على 3 ملاحظات فيما يتعلق المثول الفوري. الملاحظة الأولى أنه لا يجوز استئناف أوامر التي تصدرها المحكمة، عدم جواز استئناف الأوامر التي تصدرها المحكمة التي لا تبت، اللي تتضمن إما ترك المتهم حرا أو وضعه في الحبس مؤقت أو وضعه إخضاعه لتدبير أو أكثر من تدابير الرقابة. الملاحظة الثانية التي يستوجب الوقوف عنها، تتولى النيابة العامة بمتابعة تنفيذ تدابير الرقابة القضائية. تكليف الوكيل الجمهورية باتباع مدى تنفيذ هذه الرقابة، هذه التدابير الرقابة واحدة أو أكثر الذي مقرر من طرف المحكمة. والملاحظة الثالثة أنه في حالة مخالفة المتهم لتدابير الرقابة فهنا تطبق عليه بنص القانون عقوبة الحبس أو الغرامة المنصوص عليها في المادة 129 من قانون الإجراءات الجزائية. يعني تقرر هذه المادة عقوبة ما بين 3 أشهر إلى 3 سنوات وبغرامة من 500 دينار إلى 50,000 دينار أو بإحدى الغرامتين. هنا في المحور الأول باختصار. بالنسبة للمحور الثاني وهي إجراءات الأمر القضائي، قانون الإجراءات الجزائية المعدل الجديد، الأمر الجديد جاء بإجراءات الأمر الجزائي، إجراءات الأمر الجزائي. إذن هنا بالنسبة للأمر الجزائي يعني أنه يمكن أن تحال من طرف وكيل الجمهورية الجنح المعاقب عليها بغرامة أو بالحبس لمدة تساوي أو تقل عن 2 سنين. يعني ما نتكلموش على إجراءات الأمر الجزائي إلا إذا كانت الجنح المحالة على سيد وكيل الجمهورية تكون أقصى العقوبة تاعها إما تساوي أو أكثر من 2 ولكن بشروط. عندما تكون هوية مرتكبها معلومة، الرقابة أو الوقائع تكون للمتهم منسوبة، هي وقائع بسيطة، أن تكون الوقائع تابعة على أساس معاينة مادية فقط، أن لا تكون الوقائع من شأنها أن تثير مناقشة وجاهية، يعني بمفهوم مخالفة أي وقائع جنحية يمكن أن تثار بشأنها مناقشة وجاهية لا يمكن أن تخضع لإجراءات الأمر الجزائي. وكذلك يستوجب أن تكون هذه الجنحة أو الوقائع المنسوبة للمتهم قليلة الخطورة، ويرجح أن يتعرض مرتكبها لعقوبة الغرامة، يرجح يعني تبقى السلطات التقديرية. إذن كذلك كان استثناءات من الأمر الجزائي إذا كان المتهم حدثا. إذن بنص القانون لا تطبق إجراءات الأمر الجزائي على المتهم الحدث. وكذلك إذا اقترنت هذه الجنحة بجنحة أخرى أو مخالفة أخرى لا تتوفر فيها شروط تطبيق الأمر الجزائي. والشرط التالي إذا كانت تمت هنالك حقوق مدنية تستوجب مناقشة وجاهية، يعني أي قضية ولو كانت العقوبة تاعها لا تتجاوز 2 يعني ينطبق عليها الشرط الأول، ولكن كانت تتضمن حقوق مدنية تستوجب مناقشة وجاهية للفصل فيها، فهنا تستثنى بنص القانون من إجراءات الأمر الجزائي. وبإيجاز دقيقتين أو 3 أستاذ من فضلك. إذا قرر وكيل الجمهورية الآن من حيث الإجراءات البحتة، إذا قرر وكيل الجمهورية اتباع إجراءات الأمر الجزائي فهنا يحيل ملف المتابعة مرفقا بطلباته إلى محكمة الجنح، وهنا ويفصل القاضي الشيء الجديد بدون مرافعة، يعني سون ديبا. يفصل القاضي بموجب الأمر الجزائي بدون مرافعة سون ديبا ويأمر ويقوم بأمر جزائي يقضي إما بالبراءة أو بغرامة أو بعقوبة. وإذا رأى القاضي المحال عليه الملف من طرف وكيل الجمهورية أن هذا الملف المحال إليه لا تستوفي فيه شروط الأمر الجزائي إني با أوبليجي دو ستاتوي، وإنما يعيد الملف للنيابة لاتخاذ بشأنه ما تراه مناسبا من إجراءات وجاهية طبقا للقانون الإجراءات الجزائية. أكثر من ذلك محتويات الأمر الجزائي، محتويات الأمر الجزائي يستوجب أن يحدد الأمر الجزائي هوية المتهم، موطنه، الوقائع وتاريخ ارتكاب الوقائع، والتكييف القانوني للوقائع والنصوص القانونية المنصوص عليها، يعني كل الشروط الشكلية للأحكام القضائية. وفي حالة الإدانة يحدد العقوبة ويكون الأمر مسببا. إذن بعد صدور الأمر الجزائي هنا يحال الأمر الجزائي فور صدوره إلى النيابة، فور صدوره يعني في اليوم حدته إلى النيابة. وهنا النيابة يمكنها أن
تعارضه خلال 10 أيام أن تسجل اعتراضها أمام أمانة الضبط، وأن تباشر بشأن، إما أن تباشر بشأنه الاعتراض، أو إذا في حال لا تعارضه خلال 10 أيام تمر إلى تباشر إجراءات تنفيذيه. كما يبلغ للنيابة يبلغ إلى المتهم. بالنسبة لتبرير الأمر الجزائي للمتهم، القانون ما يقولش بأي الوسيلة، وإنما يقول بأية وسيلة قانونية. هل عن طريق النيابة الجمهورية، عن طريق المحضر القضائي، يقول لك بأية وسيلة قانونية. المهم منذ إخبار وإعلام المتهم بعقوبة تاع القرار الجزائي فله مدة شهر، ماشي 10 أيام، له مدة. وكيل النيابة يعطوه 10 أيام، ولكن بالنسبة للمتهم له مدة شهر يمكن له أن يتقدم من كتابة الضبط ويسجل اعتراضه ضد الأمر الجزائي. وهنا يترتب على هذا الاعتراض محاكمته طبقا للإجراءات العادية. وفي حالة عدم الاعتراض دائما إمكانية مفتوحة أن المتهم إما أن يعترض أو لا يعترض. في حالة عدم اعتراض المتهم على الأمر الجزائي فإن الأمر ينفذ طبقا لقواعد تنفيذ الأحكام القضائية الجزائية. وفي حالة الاعتراض فإن أمين الضبط يخبره شفهيا بتاريخ الاعتراض وبتاريخ الجلسة. نقطة واحدة في دقيقة، في حالة الاعتراض على الأمر، إذن سواء من طرف النيابة قامت بالاعتراض أو من طرف المتهم قام بالاعتراض ضد الأمر الجزائي، فإن القضية تعرض على محكمة الجنح. فإن القضية تعاد طرحها أمام محكمة الجنح أولا، ومحكمة الجنح تفصل بحكم غير قابل لأي طعن إلا باستثناء. القاعدة العامة أن الأحكام الذي يعاد النظر فيها من طرف محكمة الجنح غير قابلة لأي طعن إلا باستثناء. ما هو الاستثناء؟ محدد في حالتين: إذا كانت العقوبة المحكوم بها تتضمن عقوبة سالبة للحرية، أو عقوبة تفوق 20,000 دينار كغرامة للشخص الطبيعي و100,000 دينار للشخص المناوي. كذلك يجوز للمتهم اللي سبق له اعترض على حكم على أمر جزائي قبل فتح باب المرافعة أن يقوم بالتنازل على هذا الاعتراض ويصبح الحكم نافذا ويخضع لإجراءات التنفيذ. وعليه نتوقف عند الحد احتراما للوقت الممنوح لي، وأرجع الكلمة للسيد الرئيس واستسمحه على التجاوز البسيط للوقت. شكرا سيد الرئيس. شكرا.